السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشرح لكم شابيتر 4 من رومان ديال إل إيتي اون فوا ان في كوبل اوغو. هذا الشابيتر شويه طويل. اوكي نبداو. Le vieux décrivait la fête du sacrifice des deux bouts à sa femme qui apprécia le quartier de viande qu'il avait rapporté. قالك بأن بوشعيب وصف هذيك الحفلة ديال التضحية بدوك جوج جعجولة المرأة ديالو، والمرأة ديالو كانت فرحانة بزاف بالحصة اللي جاب لي هاد اللحم. اوكي تاني حاجة، il se rappela l'histoire du Maroc sous l'occupation française et les circonstances qui l'avaient conduit à s'installer définitivement dans le village. قالك هو بدا كيتفكر القصة ديال المغرب، يعني تاريخ المغرب فاش كان تحت الاستعمار الفرنسي، والظروف اللي خلاته يستقر يعني كليا في الفيلاج، حيت هو ديجا كان خدام في الجيش الفرنسي وما كانش باغي يخدم فيه، وكان كيحاول يهرب. داكشي علاش حكموا عليه ب5 سنوات، وفي داك 5 سنين فاش داو الحبس يعني فرضوا عليه اعمال شاقه، وكان كان كيحاول يهرب توا من الحبس، وكانوا فيما يعني كاع المحاوله ديالو يعني الهروب كانت كتفشل، وكانوا يديروا ليه في رجلو واحد الحديده، يعني واحد الكره د الحديد باش كتقل الحركه ديالو، وكانوا كيخليوه بالجوع والعطش حتى كيكون غادي يموت عاد كيعطيوه يشرب. كيقولوا لي انت ما كتساهلش انك تعرف. المهم من بعد مني خرج من الحبس ولا مشي خرج من الحبس، بدا كيدور في مدن الشمال في المغرب، وما كانش كيلقى ما ياكل، وكان كيحس بانه باقي مسجون واخا هو حر طليق، وكان كيشفر باش يعيش. ومرتو هنا كانت قالت ليه انت هادشي كامل دوزتي عمرك قلتو لي، علاش عمرك ما حكيتي لي هاد المآسي ديالك والماضي ديالك الحزين؟ قال لها هادشي ما كيهمش، المهم انا دابا حداك، وكاين الناس اللي كانوا اكثر مني، يعني كانوا كيعانيوا اكثر مني، وهكا كبقاو مقاومين وباقيين عايشين حتى دابا. ندوزو لثالث حاجه. il avait fui les villes mortières et misérables pour s'établir dans le giron des montagnes où régnait la quiétude et la sécurité. قالك هنا باللي بوشعيب هرب من هذوك المدن الشمال، حيت كانت كتعاني من المجاعه ومن البؤس، ما كانش كيلقى تما ما ياكل، وما كانش الامن، يعني في اي لحظه يقدر يتهاجم، وفضل انه يعيش في هذه القريه الفيلاج اللي عايش فيه دابا فيه، حيت فيه الامن. اي حاجه بغاها كيلقاها، عنده الارض ديالو، يعني ارض جدود وزرعها، وعنده داك الدكان في جديده اللي كاريه لواحد الشخص، وكيوصلوا الفلوس الايجار كل شهر. يعني هو لقى في الفيلاج كاين الامن والامان، كل شيء مزيان وكل شيء حداه اللي يحتاجها كيلقاها، وحتى الفلوس كافيه. رابع حاجه، il y passait son temps à jardiner et à planter des arbres fruitiers entourant de grands soins les oiseaux qui nichaient dans ces arbres et picotaient ces fruits. Il était devenu l'ami des oiseaux. Aussi les gens le prenaient-ils pour un saint ou magicien. قالك بانه هو من رجع القريه هو كان كيدوز اغلبيه الوقت ديالو في البستان، يعني عنده واحد الارض اللي غارس فيها اشجار ديال الفواكه، اشجار مثمره، وكانوا كان كيعجبوا بزاف دوك الطيور اللي كيديروا العشاش ديالهم على الشجر ديالو، كان كيخليهم ياكلوا من الفواكه اللي كاينين في داك الشجر. كان كيعتبرهم، يعني كيعتبر ان دوك الكائنات الضعيفه، هاد الحيوانات يعني هاد الطيور الكائنات الضعيفه، كيجمعهم الحب، يعني ما بين بوشعيب والطيور كان كيجمعهم واحد الحب، وكانوا كيفهموه وما كانوش كيخافوا منه ملي كان كيقرب ليهم، لدرجه ان هذوك الناس اللي كيشوفوه كيعتبروه بحال شي ساحر ولا قديس، حتى ما كيخافوش منه. دوك الطيور ما كيهربوش ملي كيقرب ليهم. نكملوا. بوشعيب parla à sa femme du passé colonial en faisant le procès. هنا كان بوشعيب كيعاود على الزوجه ديالو على داك الماضي ديال الاستعمار. كانوا الناس كانوا مراد بزاف بالتيفوس اللي كان يعني كينتقل من خلال القمل،
وكانوا كيقولوا حتى باللي الشخص اللي ما فراسوش لقم لانه ما فيش لقم راه ماشي مسلم، حيتاش الاوروبيين بوحدهم اللي كانوا هنايا كياخذوا العلاج ملي كياخذوا القمل، يعني كان عندهم يعني كان عندهم اطباء، كان عندهم دواء، العكس ديال الشعب المغربي ما كان عنده والو. كان فهمتي في هاد مرحله الفقر والبؤس الناس يعني الفلاحين كانوا كيضطروا بسبب الجوع وما كيلقاو ما ياكلوا، والمرض كيضطروا انهم يبيعوا الاراضي ديالهم ويخدموا عند الاوروبيين. المهم كان يعني هاد الشيء كامل، هاد الماضي كامل كان كيفتح جروح قديمه عند بوشعيب. نمشيو لخامس حاجه وسادس حاجه. Après ils sont dormis pour faire la sieste. Nuit ne tarda pas à se réveiller en sursaut à cause de rêves qui le persécutaient. قال لك من بعد ملي بدا كيتفكر هذا الشيء، الزوجه ديالو قالت ليه واش ما غتاخذش القيلوله ديالك هنا، قال لها علاش لا. المهم نعس باش ياخذ القيلوله ديالو، ولكن ما تعطاش الفيق. يعني دغيا فاق وقافز بسبب داك الحلم اللي ديما كيجيه. حاجة أخرى، il se remit à fumer en contemplant la montagne où la chasse du mouflon était une entreprise à haut risque pour des chasseurs peu aguerris. هنا ملي فاق من زعما داك الحلم صافي ناض عاوتاني بدا كيكمي ويشرب اتاي، وبدا كيطل في السرجم بان ليه دوك الجبال ملي كيتم فيهم الصيد ديال هذاك الماعز ديال الجبل، وهذاك يعني ديك العمليه ديال الصيد ديال هاد الماعز ديال الجبل كانت بحال واحد المقابله اللي يعني خطره كتاخدي فيها واحد المخاطر الكبيره بزاف، وكان يعني ما يقدرش يصيد هاد الماعز غير ولد الجبل اللي عارف داك الجبل يعني كاع داكشي اللي فيه مناش كتكون يعني مولف، فهمتي، مولف وقادر يطلع داك الجبل حيت كان صعيبه بزاف. كانوا بزاف الناس كيفقدوا حياتهم وكيحاولوا انهم يصيدوا هاد الماعز، ولو كان ولاد الجبال كانوا كيموتوا بسبب ان داك الجبل فيه بزاف د الحجر، يعني كانوا بزاف المخاطر، يعني كان بحال هذاك الجبل فيه بزاف المخاطر، بزاف الفخاخ ديال الطبيعه. وكان الانسان هنا يعني كيضطر ان يكون عنده قويد يعني اللي غادي يقودو، ولا واخا كيبقاو مخاطر. هنا il se rappelait ses anciens parties de chasse en compagnie d'amis dont certains avaient été débandés qui parlaient les campagnes. قال لك بلي هنا بدا يتفكر يعني شحال هادي ملي كان هو كيمشي يصيد داك الماعز بالرفقه ديال الاصدقاء ديالو. بعض المرات كان يعني كيمشي بالجانب ديال عصابات اللي كانوا كيسرقوا هذوك الجبال، كيسرقوا الناس الجبال. Ok. Après le retour de Vieille qui était allé donner à manger, à boire aux bêtes qui l'affectaient, il lui parla d'une scolopendre, le gens, dans les fentes du plafond et d'un serpent dans le réduit de l'âne, en affirmant qu'il ne représentait aucun danger pour eux. قالك من يعني هنا الزوجة ديالو كانت مشات، هي فاش دار لا سيست ومن نفاق ما لقاهاش داكشي، بدا كيتفكر داكشي ديال الصيده. اوكي. ومن بعد مني جات الزوجه ديالو اللي مشات توكل وتعطي هذوك البهايم يشربوا ياكلوا، وهي متاثره بزاف يعني عزيز عليها من داك البهايم ديالها بزاف، خصها البقره اللي كتعطيها الحليب واللبن. هضر ليها على واحد الام 44 كاينه في السقف. اوكي. وهي هضرت لي على واحد الثعبان اللي لقاتو في البيت ديال الحمار حاشاكم، وهو قال ليها بلي واخا هاد ام 44 فيها يعني هي سامه الا انها ما غاديش تادينا. اوكي. حيت فهمتي زعما واكله شاربه عندهم في دارهم ما غاديش تاديهم. وداك السيربون هو غير هذاك يعني داك الثعبان غير للصيد، فهمتي، ماشي سام كيصيد بحال عندهم الفيران هو مزيان ليهم. وهنا كانت جبدت ليه على المش، مابقاش كيدير خدمته، يعني الخدمه ديال المش هي انه يصيد الفيران، لكن هو بحال اللي كان مدلل المش ديالو وكان غير كياكل معاهم، يعني الماكله اللي كياكلها هما كياكلها حتى المش. داكشي علاش هي فرحات قالت بعدا هذا الثعبان اللي جا غادي يهنينا من دوك الفيران. وهنا قال ليها لا انا داك القط ديالي انا فهمتي ما جايبوش باش ياكل الفيران، انا عزيز عليا وجايبوها باش نلعب معاه. قالت ليها غير كنضحك معاك ما زعما انا عزيز عليا. المهم
نبداو هنا ils conversèrent un long moment les rapports entre les bêtes et les hommes et de leur familiarité avec les bêtes. قال لك هنا بداو كيهضروا واحد الوقت طويل على العلاقات ما بين البهايم والحيوانات والانسان وعلى العلاقه العائليه اللي كتربطهم مع الحيوانات، بحال هي كتعز عليها بزاف البقره وعز عليها بزاف الماش وكذلك الحمار. دونك ما عندهم علاقه بحال العائليه، كيعتبروا داك الحيوانات بحال ولادهم وشعيب ومرته. هنا la femme en vint à se désoler de l'absence de progéniture, mais son mari la consola en lui Satan les noms de prophètes et de rois qui n'avaient pas d'enfants. هنا الزوجة ديالو مني شافتو كيهضر على الحيوانات بحال اللي حست بانهم كيعتبروهم بحال ولادهم، ويتقول ليه اسمح لي بزاف حيتاش ما عندناش الاولاد، وهو يقول ليها لا ما تقوليش هكاك اصلا، وبدا كيجبد ليها الاسماء ديال الانبياء والرسل وكذلك الملوك اللي ما عندهمش الاولاد بحال سيدنا موسى، وملوك اللي ما عندهمش اولاد ويعني عادي هذا مكتب ديال الله وخصنا نرضاو به. وانا كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا الشابيخ مزيان. سمحوا لي طولت عليكم، ولكن هو ديجا طويل، انا قلت لكم غير الاحداث الرئيسيه والاساسيه في هذا الشابيتر. شكرا بزاف على المشاهده. عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه مع لي زامي ديالكم وتخليو لي كومنتير اللي عنده اي تساؤل، وما تنساوش كذلك تشتركوا في القناه وديروا جيم. مع السلامه، الى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله، ونشرح لكم شابيتر 5.